بدون استشاره ديالها. السيد عنده واحد هو كمهاجر ديال ايطاليا. السيد عنده واحد الغيرة على البلاد ديالو، عند دار لك vrai، هذاك راه يموت على الملك ديالو، هذاك الاخ راه يموت على الملك. دار غلط، سنة الكبار ديالنا، هو الكبار ديالنا، هو كعمل حركة الشباب الملكي ولا هو مهاجر دار هادشي. ما عرفناش حنا كنا دايرين كيفاش تسلم، ما عرفتش، ولكن الدفاع ديالو والحب ديالو الوطن، الدفاع ديالو الحب ديالو الوطن خلاه يدير هاد لا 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 لا، ماشي خطا، هذا اندفاع على حبنا الوطن، حبنا الملك ديالنا. وانا تنقول لك، انا تنقول غير بالله عليا، حنا غادي السيمانة الجاية في ايطاليا لا غتسقط الراية الجزائرية القنصليه بايطاليا غتسقط، لان هذا الشيء تيبقاو يزعزعوا بين الشعبين. حنا مع الشعب الجزائري، حنا اشقاء، حنا احباب ديال المجر، وكاين مواطنين شباب جزائريين اللي تيستنكروا هذه الافعال ديال السي بوتفليقه. وشكرا لكم.